بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع يا ذا العزة والسلطان، يا حكيم يا قديم يا ذا العزة والسلطان، يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان، يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان، يا جليل يا جميل يا ذا العزة والسلطان، يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان، يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان، يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان، يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والسلطان. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الإستغفار مع معرفتي بسبعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا. من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا بديع يا رفيع يا ذا العزة والسلطان، يا حكيم يا قديم يا ذا العزة والسلطان، يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان، يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان، يا جليل يا جميل يا ذا العزة والسلطان،
يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والسلطان الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسبعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا بديع يا رفيع يا ذا العزة والسلطان يا حكيم يا قديم يا ذا العزة والسلطان يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان يا جليل يا جميل يا ذا العزة والسلطان يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والسلطان
الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الإستغفار مع معرفتي بسبعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا. من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا بديع يا رفيع يا ذا العزة والسلطان، يا حكيم يا قديم يا ذا العزة والسلطان، يا بعيد يا قريب يا ذا العزة والسلطان، يا منيع يا سميع يا ذا العزة والسلطان، يا جليل يا جميل يا ذا العزة والسلطان، يا قدوس يا سلام يا ذا العزة والسلطان، يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان، يا مؤمن يا مهيمن يا ذا العزة والسلطان، يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والسلطان. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله
الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسبعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة